Bon السلام عليكم زبائننا الكرام، صحة شريبتكم، صحة رمضانكم. جبنا لكم شوية سلعة تاع العيد، ديما الاولاد الاولاد الاولاد. اليوم نخرج لكم شوية من الاولاد، جبنا لكم رواب تاع نساء نعت لهم قريقش منهم. جبنا لكم رواب تاع نساء هكذا، كاين les motifs حل لهم يشوفوا هكذا وطيش في السلة يشوفوا les couleurs. كاين رواب هكذا سومه مليحة ناصر من les couleurs، فيهم les tailles من L حتى ل 3 XL 4 XL، من L حتى ل 4 XL. هاي الزرقاء تاعها، زدنا لهم هذا deuxième couleur deuxième modèle. ها هذا الموف، هذه في ال rose، في الموف عقب عقب، هذه في الزرقاء، في ال rose، هاي منها. كاين يعني بزاف les motifs. ها كاين موديل هذا، ها واحد شوف، ها جبنا لكم الموديل هذا، ها السومه تاعو ثاني شوية طرية، ها التميلو تاعو. كاين هذا هاي troisième couleur صح. فيها la couleur هذا، فيهم les tailles من L حتى ل quatre XL. ها السلام فيها الجوع صح، شوف هذه الجوع شوف ربي شوف السلام. السومة تاعها باطل الرحايا برا. كاين الموديل هذا راح كاين الموديل هذا، اصبر نقفلوه لهم. هذاك 220 سنة. كاين 18 16. يعني جبنا لكم بزاف les motifs كيما هكذا بدينا نطرحو فيهم. ها يعني كاين بزاف les motifs دوك نبارطاجيوهم لكم هكذا. l'essentiel نعطيكم هكذا سما خفيف ظريف واش جبنا. غدوه ان شاء الله نزيدو كي نطرحوهم وذاك نعدلو لهم السومه تاعهم، نديرو لكم live ونقول لكم السومه تاعهم وكلش.